رئيس هذه الحفلة، أساتذتي وإخواني في الله، أريد أن ألقي أمامكم خطبة حول الآية الكريمة: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها السادة الكرام، إننا إذا تفحصنا أحوال الزمان نرى أن المسلمين قد ورثهم الزمان وطحنتهم الأيام وبطشت بهم أهوال الدنيا وأحاطت بهم الفتن من كل جانب، فهم يستقبلون كل يوم مصيبة جديدة ومشكلة حديثة، فينتقلون من اجتهاد إلى اجتهاد، ومن اضطراب إلى اضطراب، ومن شوك إلى قتاد. تنتهك حرماتهم وتنهش كراماتهم وتخرب بيوتهم وديارهم وتدمر مساجدهم ومعابدهم. فهذه نظرة قاطفة على أحوال المسلمين في زماننا في كل مكان. أيها الإخوة، حينما نرى المسلمين في هذه الحالة الحرجة الشاقة يرتسم على أذهاننا سؤال ويختلج في قلوبنا استفهام: لماذا هؤلاء المسلمون في انحطاط وانهزام مع أن الله سبحانه وتعالى يبشرهم بالفوز والفلاح في كل مجال وبالغلبة والانتصار في كل ميدان بقوله: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين؟ إذا كان الأمر كذلك فكيف لحق بهم هذا القلق والاضطراب؟ ولماذا ترى عليهم هذا الانكسار والانهزام؟ قلبوا صفحات التاريخ تروا أن الصحابة والتابعين كانوا بأعلى قمة من الرفعة والكمال، وكانوا مثالا في الغلبة والانتصار وآية للنهوض والانطلاق. لماذا هذا البون الشاسع بين حياتنا وحياتهم؟ ولماذا هذا الفرق الهائل بين شأننا وشأنهم؟ ولماذا لا يتحقق لنا وعد الله تعالى من النصر العزيز والفتح المبين كما تحقق لهم؟ فالله هو الله والقرآن هو القرآن والدين هو الدين. فكيف تحولت لنا هذه الأوزاع؟ ولماذا تغيرت لنا الأرض والسماء؟ الجواب سهل ميسور، وهو موجود في نفس الآية الكريمة: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. نعم، أنتم الأعلون، أنتم الغالبون، ولكن متى؟ إن كنتم مؤمنين. فالغلبة والانتصار والرفعة والعزة والنصر العزيز والفتح المبين كل ذلك مشروط بكمال الإيمان، وهو مفقود في حياتنا. فيلزم علينا أن نعمل بمقتضيات الإيمان ونطبق الشريعة الغراء على حياتنا الفردية والجماعية لكي يتحقق وعد الله كما تحقق في الماضي لسلفنا الصالحين. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.